سلام البنات، نتمنى تكونوا بصحه جيده وبالف خير. اليوم جيتكم فيديو جديد ووصفه جديده على القناه. الوصفه ديال اليوم غادي تكون عباره على كيكه الليمون او كيكه الحامض اللي كتجي روعه وبارده في هذا الصيف. دابا ندوزو المقادير اللي سهله ومتوفره في جميع البيوت المغربيه. اول حاجه غادي نبداو بها، هنا عندي 2 بيضات، غادي نضيف عليهم كيس فاني وكاس ما عمرش ديال السكر وغادي نخلط البيض مع السكر مزيان حتى نحصل على هذا الخليط كما كتشوفوا معايا في الفيديو. دابا غادي نضيف كاس صغير مع عمر ديال الزيت، نفس المقدار ديال الزيت غادي ندير نفس المقدار ديال الحليب بارد ما يكون سخون، وغادي نحرك جميع المكونات. وهنا كما كتشوفوا راني ضفت الطحين عبرته بالكاس اللي عبرت به سكر سنيده واستعملت 2 كيسان. غادي نكمل التخليط حتى نكمل الكميه ديال الطحين، وغادي نحصل على عجين بهذا الشكل اللي غادي نضيف ليها بيكنج باودر او خميره الحلويات. هنا خصكم تستعملوا 8 غرام، انا ما ضفتش الكيس كله حيت فيه 11 غرام. وهذا هو الشكل النهائي ديال العجين الكيكه ديالنا. انا دابا غادي نضيفو في الطاوله اللي غادي تدخل الفران. دابا ندوزو المرحله الثانيه اللي غادي نحضر فيها كريم سيترون او كريم الحامض. هنا عندي 2 بيضات، كاس صغير ديال السنيده اللي غادي نخلط مزيان، وغادي نضيف كاس صغير ديال عصير الليمون او عصير الحامض وغادي نخلط عاوتاني مزيان. وهنايا غادي نضيف نكهه الحامض الا كانت متوفره عندكم، سينو تقدروا تستغنوا عنها. غادي نكمل التخلاط ديالي كما كتشوفوا القوام ديالها كيكون على هذا الشكل. دابا غادي نردها في كاسرول وغنبقى نحركها حتى تعقد ليا. وهنايا راني ضفت معلقه كبيره ديال الزبده. الكريم ديالي كيكون على هذا الشكل، غادي نخليه في الثلاجه حتى يبرد. وهذا هو الكريم ديال عفوا هذه هي الكيكه ديالي من بعد ما طابت. غنخليها تبرد وغادي نقطعها على 2 كما كتشوفوا راه كتجي هشيشه وقطنيه واخا ما طربناش البيض. وهذه هي كريم شونتي اللي طلعت بالحليب، يمكن لكم ديروها بالماء. كما كتشوفوا انا استعملت هذا الكريم اللي كتجي على شكل بودر. هنا دابا خديت كميه ديال كريم شونتي وغادي نضيف عليها 2 معالق ديال الكريم ديال الحامض وغادي نحرك وغادي نعمر بها غادي نعمر بها الكيكه ديالي. كما كتشوفوا راه الفيديو واضح. انا ضفت الجزء الثاني ديال الكيكه، وهنايا دابا غطيت الكيكه كلها كريم شونتي وزوقت الجوانب. يعني يمكن لكم ديروا يعني الشكل اللي بغيتو، انا هنايا غير استعملت اللي عندي. ودابا غادي ندوز نضيف الكريم الحامض الفوق كما كتشوفوا. وهنا ذوقتها بخطوط من الشوكولاته. التزيين كيبقى على حسب الرغبه ديالكم. كما كتشوفوا جربوها، كتجي هائله في هذا الصيف، كتجي بارده. وهذا هو الشكل ديالها، يعني كتجي الشيشه. نتمنى تجربوها وتكتبوا لي في لي كومونتير كيفاش جاتكم. نخليكم بصحه جيده ان شاء الله وبسلام عليكم حتى الفيديو جديد.